Technoplanète. Information claire et nette. مرحبا بكم في كوكب التقنية. أحبتي الكرام، هلموا إلى الدرس 13 وقد فتحت فيه تطبيق السكايب واستدعيت ليديتور بواسطة أنسر 0 الموجودة فوق حرف P مع انعراج قليل جهة اليسار، وكتبت في هذه الصفحة اختصارا للوقت ما يلي Need. Script La Paloma Blanca. إذن فتحت صفحة الإديتور كما قلت وحدثت فراغا، ثم استعملت لاسيستونس النافذة البهية الجميلة كنترول او، وفيها أعطيت اسما لهذا السكريبت لا بالوما بلانكا، ثم طب أشرت بزر المسافة إسباس، طب تجد راكورسي، أعطيته اختصارا طب إلى أونتري، صدمتها بأونتري. طيب، ثم كتبت في فضاء السكريبت ما سأتناوله بالشرح المستفيض الآن. Script La Paloma Blanca. هذا هو اسم لا بالوما بلانكا، هذا اسم السكريبت لا بالوما بلانكا. دخلت إلى وسطه، Accolade ouverte Alt plus O accolade. كتبت ما رأيناه في الدرس السابق Alt O. Alt O لكي تصير مفعلة باللغة السكريبتية لابد أن نضع هذه الصيغة بين ليزاكولاد، أكولاد أوفيرت وأكولاد فيرمي. كيف نأتي بليزاكولاد؟ أكولاد أوفيرت كنترول آلت رقم 4 في بافي ألفا نيميريك، أي السطر الذي يأتي فوق الحروف. طيب، ثم علامة زائد، ثم أو، ثم أغلق بأكولاد فيرمي، نأتي به بواسطة Alt كنترول إيجال يساوي هذا الزر الملتصق في الزر الذي وظيفته المسح. طيب، إذن أكولاد أوفيرت Alt بلس أو أكولاد فيرمي. أنزل بالأسفل. حينما أستعمل هذا الأمر فيفتح لي نافذة أوبسيون، الكرسور يقف فوق قلنا بارامتر بوان فيرغول، لكن لأقوم بتحديده أطلب من السهم أن يصعد إلى السطر الأعلى بواسطة الكود prior line P R I O R L I N E espace parenthèse ouverte parenthèse fermée. هذا هو الكود. إذن هذا الكود يجعل السهم يرجع إلى السطر السابق.
يرجع إلى السطر السابق وهو السطر الأعلى بطبيعة الحال. يرجع إلى السطر السابق اللي هي بريور لاين. طيب Min. Prior min. بريور لاين. أنزل بالسهم. Delay 10. ديلاي 10. إذا ديلاي 10 هذا زر المهلة، قد عرفتموه من قبل. إذا دي او ال ا y espace parenthèse ouverte parenthèse fermée وبينهما رقم 10. إذا ثانية واحدة. أنزل بالسهم. Next min. next lane، أي هذا الكود يأمر السهم بالنزول إلى السطر الأسفل أو السطر اللاحق. إذن N E X T next line L I N E espace parenthèse ouverte parenthèse fermée. أنزل إلى الأسفل. لماذا طلبنا من السهم أن يصعد إلى السطر أن يذهب إلى السطر السابق ثم يعود إلى السطر الموالي حتى تتم عملية السيلكسيون، أي حتى نحدد هذا العنصر الذي نريد أن نستفيد منه. بارامتر بوان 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 بوان. طيب Delay next min. Min. Delay 10. ديلاي 10 أي طلبنا منه أن يتمهل قبل تنفيذ الأمر ثانية واحدة. Accolade ouverte T. Accolade fermée. ثم وضعنا حرف P بين أكولاد أوفيرت وأكولاد فيرمي. حرف P لماذا؟ لأن حينما نزل الكورسور على بارامتر بوان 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 قال لنا P، الحرف الذي يفعله هو P، لذلك وضعنا حرف P هنا بين أكولاد أوفيرت. قلنا نأتي بها بواسطة ألت كنترول رقم 4 ونغلقها بواسطة ألت كنترول إيغال تساوي. أنزل بالسهم. Accolade ouverte espace accolade fermée. Accolade ouverte T. Accolade fermée. Accolade ouverte espace accolade fermée. إسباس. لكي نفعل هذا الأمر لابد أن نضغط عليه بأنتري أو بإسباس. إسباس هذه وضعناها أيضا بين أكولاد أوفيرت وأكولاد فيرمي. تتبعوا معي جيدا. أنزل. Min. Delay 10. ديلاي 10 ثانية واحدة ينتظر. Accolade ouverte table accolade fermée. الآن إذا تذكرتم جيدا في الدرس السابق حينما ضغطنا على بارامتر بوان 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 ذهبنا بطب مرتين. Delay accolade ouverte table accolade fermée. إذن أكولاد أوفيرت طاب تي أ بي ونغلق ب أكولاد فيرمي. Accolade ouverte table accolade fermée. الطب الثانية أكولاد أوفيرت طاب أكولاد فيرمي. Accolade ouverte G. Accolade fermée. جينيرال وضعنا حرفه بين أكولاد أوفيرت أكولاد فيرمي. Accolade ouverte enter accolade fermée. أكولاد أوفيرت أون إنتر يعني أونتري أكولاد فيرمي. Min. Delay 10. طلبنا منه مهلة ثانية واحدة. ديلاي 10. Accolade ouverte table accolade fermée. الآن سوف تأتي الطب 13. إذن Delay 10. Accolade ouverte table accolade fermée. هذه واحدة Accolade ouverte table accolade fermée. اثنان Accolade ouverte ثلاثة accolade ouverte أربعة accolade ouverte خمسة accolade ouverte ستة accolade سبعة ouverte accolade ثمانية ouverte accolade تسعة ouverte accolade عشرة ouverte accolade ouverte 11 accolade ouverte 12 accolade ouverte accolade ثلاثة fermée. 10. وكل واحدة من هذه الطابات موضوعة بين ليزاكولاد أكولاد أوفيرت وأكولاد فيرمي. ومرة أخرى نأتي بأكولاد أوفيرت بواسطة ألت كنترول 4 ونغلق أكولاد فيرمي بواسطة ألت كنترول
égal أو تساوي. أنزل. Accolade ouverte et accolade fermée. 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 Origine. Accolade ouverte. Mid. Accolade ouverte. R. Accolade fermée. هنا وضعت إغ بين أكولاد أوفرت وأكولاد فيرمي. لماذا؟ لأن كلمة راكورسي دو كلافي مبدوءة بإغ، جينيرال مبدوءة بجي، وضعناها بين ليزاكولاد، وراكورسي مبدوءة بإغ وضعناها بين لي راكورسي، كأننا نقول للبرنامج هذه هي العناصر التي نريد منك أن تفعلها. ثم بعد ذلك وضعنا انتر أي انتري بين أكولاد فيرمي وأكولاد أكولاد أوفرت وأكولاد فيرمي. الآن جاء دور طاب مرتين لنصل إلى أفيشي لي راكورسي كلافي. طيب هي الطاب الأولى ثم أعطينا قلنا الطاب الأولى أعطيناها مهلة ثانية واحدة، لا عفوا هنا أعطيتها ثانيتين، يعني وضعنا بين المزدوجتين رقم 20. طب الثانية end script. إذن هنا انتهى الإطار الخاص بالسكريبت. إذن هذا هو أو هكذا تتم كتابة الأوامر التي نطبقها نحن في لوحة المفاتيح. Alt menu démarrer Windows menu démarrer application page suivante page précédente fin origine إلى آخره. كل هذه الأشياء لكي تصير مفعلة بواسطة سكريبت لا بد أن تكتب وسط أكولاد أوفرت وأكولاد فيرمي. إذن الآن علي أن أحفظ، علي أن أستعمل الكومبيلاتور بواسطة كنترول اس. جيد. إذن الأمر كله على ما يرام. الآن أنتقل بالطب إلى صفحة سكايب. طيب الآن سأضغط على بويسونس 2، هذا هو الاختصار الذي أعطيته له، راكورسي الذي أعطيته له. إذن بسم الله، استمعوا جيدا. Menu, paramètres audio et vidéo, 2/2, appuyez sur les flèches au bas pour vous déplacer. A, paramètres, contrôle, plus virgule, 1/2, T, fermeture des menus, Skype, bouton général, sélectionné, pour l'activer, barre espace, bouton précédent, pour l'activer, barre espace, afficher les raccourcis clavier, contrôle, barre oblique. Afficher les raccourcis clavier, contrôle, barre oblique، أول عنصر في لائحة الاختصارات. إذن دون أن نعاني استعملنا الاختصار ووجدنا أنفسنا في لائحة لراكورسي، وهذا بفضل هذا السكريبت الرائع. أتمنى أن أكون قد وفقت في تبيان هذا الأمر. إذا أشكل عليكم شيء ما في هذه الدروس عليكم أن توجهوا الأسئلة، وسوف أقوم بالجواب الفوري بمشيئة الله. استودعكم الله إلى ذلكم الحين. هذا سعيد الخمسي يحييكم، والسلام.